دقيقة حيزة متخا ولا جورجي سوى اللي لخا نكوع همدي أفنكم لي مبر أنا دقيقة موت يدري من نير هذه أخ حيدة فقاري حيدة أمان يد حيدة أنا أي أدمي أنا وحيد يخول دقيقة يفلخاتكم سمع شيء واي هذا عندنا المنية آمين أخذكم مناي لم كن لي وذح لي خم قبائل لمكم عم بحث يكونوا دولتكم بزحات روحات يكاد يودع تلقاي هاوكم آمين ولا جورجي أنا ولكم واي ريال لا قرع كان العربي أنت ودي هاي وين معي تملك عسني أكو يا ولا جورجي هاي تفهم كوتنات كمان ولا جورجي كان يا أخي واي أنت ودي سويل أيه ولا هم تتجد أخوينا مدريه دحين أنا أقول له هذا نزق زخية واي من تسعنا زنور من ميت أشياء شأننا يعني حزها نزي أكثر علينا لو ما قزع يولي حنت خف لقزع يعني سجاسة زيت بها نسا واي تايم ما هم لك أي بوتات شيء تكون جيش تكاي كان بقراه له نشتى شيء تجزم صراحة خوني يلا جنني جزعي ما شياطي من لواتي أي فلت تأثروا تخاطري بجدك يا رودي أي رودي ولا جورج سداسي لنا بطعمي كل هذه أنا كلها سدرس خلفها أي رودي واي